بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما شاء الله. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. حياك الله. وجاءت سكرة الموت بالحق ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. ما شاء الله. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك. أحسنت وأتممت ما شاء الله. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.